فاطمة عصرت لك الزيت. ما في داعي تاخذوا على والله المعصرة. يمكن لك في طيارة ثانية جاي من هون يا في طيارة ثانية. في طيارة حربية، في طيارة حربية غير هاي. ايوه في طيارة حربية غير هاي. كل يوم المغرب في لهم ضربة. انت اذا بدك تصور شيء او هاي ترى تعال لهون. اذا يا سيدي هو مبين اكثر شيء. اقرب. ابو حسن بدنا المسلي والخيط. يلا رايح اجيب لكم اياه هنا انا.